اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ويربح ما صلى عليه. السلام عليكم، جمعة مباركة. أزول فلاوان حنايا نقرا مرحبا. أي مولان ماشي ولا الشتا فتح نستعفي غليد. صباح الخير درباح حتى تربح ثلوي الصحة طول العمر. عندي ثلام كراوي ديك شمس ربح ديال فربح، كراوي ديك شمس لهنا ديال لهنا، كراوي ديك شمس تلوي ديال تلوي، وين ديك شمس لهم استصار وربي مع هذا اللي اختي تسولي simplement وين يبغى نعمل سيني خاطئ استصار وربي voilà tout simplement. تسجد غد بزاف يا تيدا يطلع ويعطي واحد الشوي. انا عند ويدا شوف على تحضيرات مسبقة طعام مرقه بيضاء اتنعل السازوح على الغاز طيازيت نتي مزيان دويجه كذا صغيرة رميتها داخل مع 3 حبات بصل كبار مرحيين râpés يا هكا. هذا واش دار؟ سمن زيت 4 حبات ولا 3 حبات كبار ولا 4 moyens مرحيين. انا عود قرفه، فلفل ابيض احسن، sinon انا درت له فلفل كحل، ملح. وهم هنا شي نص ساعة هما يتقلاو. والمرقه تاع مقارون نعمه، دوك نقول لكم علاش نقولوا المقارون نعمه. voilà راهي هنا غير سمن بصل، يحب البصل، وهي تختلف من بيت لبيت، يعني مقارون ترك ولا مقارون نعمه ولا دويده، كل واحد كيفاش يعيط لها. كاين اللي خشينه كاين اللي رقيقه يا اخي هكذا. دوك نفهمكم، كاين بزاف حوايج لازم تفهموهم. alors المرقه تاعها كاين، شوفوا الجهة تاع البليديين معروفة بزاف في بليده مقارون نعمه، يديروها ب la viande hachée. حنا البجاويين نديروها باللحم نقطعوه، نديروها بالدجاج، نديروها ب la viande hachée ثاني. راكم فاهمين؟ c'est خدمة. شوفوا تتباع غالية مقارون نعمه، راهي هذه تاع الدار، هذه تاع الدار دويده. كيفاش تعقلوها بلي دويده تاع الدار؟ هادو الشواكين تفهم pointus، يعني كاينين يديروا هادوكا بالماشينه، بصح ما تفهم تاكا pointu de côté على المدليك. ومن بعد نديرها لكم ان شاء الله. نديرو انا ندير قيس هذه برك ويا ربي، وهذه تشد لي يومين باش نديرها، وعلى بزاف. c'est pour ça يدومونديو دراهم فيها، parce que vraiment c'est un travail fatigant en plus qui prend du temps يا اخي هكذا. اللهم اني بلغت. علاش يقولوا له مقارون نعمه؟ هي عجينه تاع السميد، كاين يديروا له الملح، لا خاطر انا ندير له الملح العجينة تاعي تاع مقارون نعمه. وعلاش يقولوا له مقارون نعمه؟ alors العمه يقدر يديرها، يكورها ويرميها، العمه يقدر يديرها. c'est pour ça يقولوا له مقارون نعمه، يعني تقدر تديري شغل واحد اخر وتكوري وتديري. شفيت يديا هكذا بكري باش نديرو حفنة كيما هذه journée complète، ويا ربي ولا نكملوها. ونفتلوها، نديرو شوية السمن هكذا في يدينا ولا الزيت. انا نحب السمن، الزيت يزلق بصح السمن ما يزلقش، السمن ولا margarine paf، ونديرو حربشه هكذا صغار، بعد نديرو قبل واحد يكس، واحد يعجن، واحد كل واحد واش يدير. merci beaucoup فاتي. ومن بعد نديرو هكذا ونحطو غربال قدامنا. دوك نديرو تحضيرات مسبقة لرمضان ان شاء الله. السمانه هذه دعيو لي برك، يقول رمضان شوية شدت لي وقت، c'est pour ça غادي من دار بيتش البيت الاعقتها لطفه تاع بكري. شفيتو على لطفه اخي هكذا. alors ربي يقدرنا على فعل الخير. ما تنساوش قفة رمضان السبت الجمعة، وبغانا دي سده قد صغار ميدغور، ولكن خدمة غير انا راكم داخل. انا ميداين بربشه روحه بربشه روح غير ميداين، انا ميداين ديال بلا نتسنات محسنات ايضا كانت داين يكتب ربي. ماشي لازم لا المحسنات اللي قامت يد نبغى كان نشارك نتوما سوا العالي معليش، بغات تشارك انت حاجة symbolique تسوى الدنيا وما فيها، فهمت؟ voilà انا داين اكسوميك شماستي وي طيازيت ينو خاص كاين تروح تسو يا خا كاس المرق باذن الله. شوفوا نرمي بسم الله، ما درت لهاش كامل الماء مازال، ونرمي la courgette تاعي parce que مرقه بيضاء ما تدموندي والو، راكم فاهمين؟ voilà هذا كسكس، كسكس مرقه بيضاء، ونجيب la bouilloire ونمرق باذن الله ونخليها دوك نديرها ليه باش تغلى لي، ونروح نغلي المقارون تاع الترك. كل واحد كيفاش يعيطو، انا نقولوا له مقارون دار، حنا دارنا يقولوا له مقارون دار، بصح كاين يقولوا له مقارون نعمه، كاين كل واحد كيفاش، كاين يقولوا له دويده، دويده رقيقه شوية على مقارون. quand même. دويده رقيقه على مقارون العمى، فهمتوني؟ صباح الخير ذربحه، كيف تيلي انت تقشيشين؟ لاباس؟ القليعه وبليده، القليعيين الله الله يا اخي هكذا، والقدمه تاع القليعيين شحال بالطبع، والبليديات ما شاء الله عليكم. انا نهضر واش كاين، ما نديروش شرورو parce que مانيش راح ندير بزاف تاع طعام. هاي هذه ثانيك، اوه شوفوا واش فيها، فيها غير اللحم، وشوفوا البصل، فيها جوج ثلاثة حبات تاع بصل. هذا واش فيه، مازال ما درت والو. ندير له، نروح نشلل عود تاع قرفه، قرفه تاع سبع، هذا قرفه تاع سبع هايلة. voilà راح نشللها ونحطها داخل. مازال ما درتش الملح ثاني باش نمرقو الملح. اللهم صل على سيدنا محمد، صلوا عليه. كاين الناس كيقول اللهم صل على سيدنا محمد ما يحبوش، ما على باليش وعلاش، ولا راكم مسلمين ولا راني غلط، ولا راني غلطه في العنوان، اقسم بالله. رجعت صافا ثاني تقارت والله العظيم، اقسم بالله ما رجعت واليوم بعدا الناس واش قمت قالت اللهم صل على سيدنا محمد في بركان. ونيت عندي في لا لكن دويده normal، ماشي دا كانت ما كان دويده كيف في بركان، واحد الملح، الواحد القرفه، فهمت؟ ونخدم انا بزاف المرقه تكون ديري غير واش خاطر دويده المقارون اللي عملنا غتنسركم على غما دينا هذا الكمن، على غما هذا الكمن، هذا الكمن كامل مقارون normal تقشيشين، فهمت؟ اقسم بالله غير راني نهضر لكم sérieusement. غير كاين نساء ما يحبوش كي نقول اللهم صل على سيدنا محمد وراس اللي خلق السما ولا راني جبتها لكم من الاخر. وبالا كاين نساء يقولوا لي وعلى والله العظيم، يقولوا زعما واش راني تعرف، راني نعرف اكثر منكم، راني قارية الدين ولا غير راني واش قال ربي سبحانه، رانا غير الحجاب اللي ما درتوش، وان شاء الله نديرو كي نديرو ما تشوفونيش. J'espère que vous allez bien، الحمد لله. هو كي ندي ربي خزره ولا تنعل انت زراح ندير شي خدمة ليكم. هادو شحال عجبوني عندي يا ثريب. انا شكيت هاد العام ندير كامل les épices تاعي في هادو لوك كريس كيما تقول المرجان. شوفوها شحال شابه، قولوا لي نشري كيما هادو نزيد 15000 الوحدة، شابين بزاف. Imagine نديرو هكذا 6، هادي كيما يقولوا ملح، هادي فلفل كحل، هادي كمون، هادي، فهمتوني شحال شابه. انا aussi مقارون الدار، c'est vrai c'est très long de préparer à la fin goût waouh. شتي كيفاه le goût، انا عباك تشهيتو في الليل وغليتو كليتو هكذاك، والله العظيم غير درت شوية برك هكذا وكليتو هكذاك. حبيت ناكلو في الماء ونديروه بكري كي ما كانش واش نديرو نغليو هذا في الماء وناكلوه. شوفوا نروح نغليه دوكا، نغلي هاد la quantité. والله غير غلطتيني، هذا travail سمحي لي اللي خدمتيها، c'est un travail vraiment épuisant. وهذه تاع اليد ماشي كيما هذيك اللي شريت لها البارحة. انا على راسك سنتي زيت مازال على زيت ديالها شو يحوج كاع فيه. انا كيف ديالها كلش ما الا سكت لا ما الا هيا سكت كاش السردين سوفري كنابرا سوفري كزاد ازاد هنا تزانكلي كومونتير مديني نمشيش يشط تجياني الزهري. هاتي في كاس سردين في كاس نروحو نستحي في كاس روح كاع في روح نديرها ازرق كاع في كدمي تاع مورا ترحم ربي مورا نمشي شي طوب. الله يبارك في عمرك. كاينه تانيك متتبعه وفيه عندي، دعوا لراجلها يبرا ان شاء الله، راه في دار نافيسي ربي يشفيها. على بال مانيش حابة نقول اسمها، ما على باليش بالك ما تحبش ولا ما، parce que j'ai pas demandé la permission، بصح اللي هضرت معاها صبح هادي. ان شاء الله ربي يشفي راجلك اختي العزيزة، دعوه غريب مستجابة يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. فهمت؟ يبارك في عمرك، merci beaucoup. ندير ريجيم من نهار شوفوا وجهي يحبط. Et sacrée حسرة، يا حسرة على البنات كي كانوا نديروه بكري نتجمعوا كامل. ليكم راح ندير كسكس هذاك مرقه بيضاء. واش ندير باش يجيني الكسكس تاعي بنين؟ هذه les astuces تاع الشيف صابرينا ما تلقاوهمش ailleurs، ونديرها في العراس كي نطيبه باش يجي même الطعام تاعي يجي مفوح. الله الله، اني نرفد حبه تاع فلفل هكذا، باش تخرج l'arôme تاعها. يعني هادي نديرها من بكري، بالك تعرفوها، دوك يخرجوا لنا الناس يقول انا نعرفها، انا موالفه نديرها. يعني انا من بكري نحب هادي l'astuce، وندير الطعام تاعي تفور فوق هذيك الحبة تاع الفلفل. شحال هادي تستكسونا بنينه كاين ودي الريحة ني فلفل ناديس ما شاء الله. surtout نحب نديرها في المرقه بيضاء. شكون يحب طعام مرقه بيضاء؟ مين تحب يسكسو sauce blanche هكا. voilà، partagez partagez الخاوه، partagez. ها هي، ونحطها هنا تفور في امان الله. المرقه تاع الدريده تاعنا يطيب. ها كملنا c'est bon، زريت كلشي سهل. الدويده تاعي انا نحب نديرها كيما تديرها خالتي ويما. واش نديروا لها؟ نديروا لها l'omelette. شكون يدير الدويده تاعو بلومليت؟ يعني مقارون الدار بلومليت. كاين يديروها كاين لا لا. بصح انا نحب نديرها بلومليت. شكون يديرها بلومليت؟ يعني ندير تم الفوخ وتعريكل وسترنوها لداخل. صحيتي العزيزة، ربي يعطيك كيما تتمني. ما على باليش nombre de vues، mais مرحبا بكم. ما كان يكون زوج الناس مرحبا بكم اخوتي. راح ندير شوية شطيطحه. il est très léger oui بيبا. voilà couscous blanc. انا حابة نريح l'estomac تاعهم شوية من هموم تاع السمانه، فهمتوني؟ voilà هذه خلاص. نقول لكم حاجة، هذه نديها ليها تطيب باش نديرو بلاصة. ما ننساوش مقارون تركاوي يغلي، وما نخليوش يطيب بزاف ولا شي يطيحه. نزيد له غير شوية يحل. على بالكم بليك ما نخليوهش يطيب بزاف sinon يتحرحر، فهمتوا؟ ولا ندير الزيت. انا حابة ندير هنا شوية شطيطحه. الزيت بغيت ندير شطيطحه حارة. عندي هنا فلفل فورته دفوره، بغيتو ديرو في ال micro-ondes ديرو. وعندي مركز هذا تاع le poulet مليح هايل، شريته عند حداد البارح. جمعة مباركة عليكم وعلينا وعلى أمة محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ديما راني كلام داكم تحبيكم نتوما واش ولا مزيان تحبين قبالي تاع عزيز دي خلافات. داش يعجبني كاين la page ينو عاوتاني toutes les générations même العواثق تقشيشين كبار عقل انتي tata صابرينا tata صابرينا ça fait plaisir quand même. تبع انتيا تي مزيانين، تبع انتيا تي مقرانين، تبع انتيا toutes catégories quoi، ماشي زعما غير فئة معينة يتبع. ابراج المراقبة طبعا من الفئة الاولى وراهم الفوق نشوف فيكم. سونيا وكلا غما ربي واقيلو لتماسن ديك ابراج المراقبة. تم قفوت الله الله حياة. جمعة مباركة عليكم وعلينا. طوايني عتا هي ثاني نستنوز voilà فلفله داغن غتداوي غدا شنو خدمة juste كان كاس مقسس ياس الموس ياس مقسس بطومسه كان يفوره وني بغانا تيشونا ديفا شوا خير ديفا كامل عجة تونسية شوية شوية pas vraiment تخدم غير كيما قال لنا على فان تبغي ما تقلمي فلفل وحيد وينا معليش من كيبغيها الصفوره خصك شوية هكا كنبدا مقران جمتا كنقرانه فاهمه. voilà ماما الله يرحمها في la recette مقارون دار لك. بوجيوت et ce que je fais aussi. اكنا كريمه تخدم مس لومليت، كريمه تخدم مس لومليت نتملالي. صحيتها كريمه، ميرسي كريمه جماعه، صحيتها تاع عزيزتي وين يد كريمه كيما خاطي كريمه كيما، merci beaucoup. Écoutez-moi جماعه، تخدم مس لومليت ني خاطي كيخدم اصلا تكون سكدي بغيرها تحبي لومليت عفوا تبدو تشوفوا ثيني المقارون ويضا نتجا غادي فور ما هاديش هكا دايا وقيلا تاع غير احسن باش نصنع لومليت النهارده. داير المقارون النصيبه، نروح المقارون نعمه نروح نصفيه، نجيبو لهنا نصفيه عند تسكسيوت نتاي، نروح نصفيها البنات. يتغلى ماشي تفور المقارون تسوك هذه يغلي هذه يركب اسفور تطفلو خدام مقارون يعني سا ريان، فاهم انت؟ انت تجا راه لا غوت يا اختي، c'est un travail vraiment épuisant. انا ما نخليش la goutte داخل الكوكوط مع هذا. هاي اللي تاع عزيز مسكين. هيا هيا كل وحده تشد شحال على بالكم. C'est un travail vraiment épuisant, fatigant. هذه غير نربيك. Oui, c'est un investissement. بعدا كنت على la recette نسقبلوها هي اللي بغانا تخدم الشهر فوق روميس ازدك la recette على جوج الزيت باش تصدق. طبعا نديرو لها شويه تاع الزيت باش ما تلصقش. Voilà بغيت تحرشو تقوي تحرش كسد الشغلي ميكل كسد الطاقه السلبيه ديال الخدمه ماشي ديال ال politique. ما طاوح شويه ديال الخدمه. الجمعه مباركه، شكرا. تاع l'omelette voilà جربيها بلومليت وتشوفي شحال بنينه، شحال بنينه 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 بلومليت. شكون يديرها بلومليت؟ الجاويين قولوا لي. نحط هذه نروح نديها ليه حتى شويه باش تغلي هنا عندها سير. بسم الله. نحط la crêpière تسخن، نجيب un bol ولا نجيب طبسي. جربوا لي هاد la recette ماكمش رايحين تندموا. نجيبو 3 حبات بيض لمن استطاع اليه سبيلا. كلشي طاح حتى تقشيشي. Bonjour صابرينا، bonjour صحتي العزيزه. قفة رمضان ثاني فيها البيضه، فهمتوني؟ راح نديرو البيض في قفة رمضان. Alors طلع على روحك والله غير امين تشاكني اكني تشاكنا تشوكون وين واذا كني غيتفرغ les numéros pour l'instant غير كيزمر غتفا ني راكم مالا المحسنين لا ند هذا نو غاد حيت لي déjà تفرسنات الخانه c'est bon غتحبسها c'est bon تطفغ parce que هذا اللي مليح. حنا راكم تيري كيما انا ديالنا هي تيري كي كي سحينا يدو دوي غير بزاف روح هاد المقرض داوي قبل ما تفكرت. يعني c'est un travail اما j'ai adoré. C'est la vraie recette الجاويه حسره. راني بنت l'ancienne ville العزيزه تاعي، راني بنت l'ancienne ville، راني كبرت مع les طرابلسي مع les بورماني. سعيده سعيده la famille بورماني تاع البولفار من تمتو خاليه. Alors c'est une vraie bougiote. على بالهم واش حابين نقولوا. شكون تاني مع les محابي فاتحه aussi connaît très bien la recette هكا. Alors كبرت j'ai une très très bonne base مع الجيران تاوعي. و la recette هذه ثاني تديرها خالتي لويزا ضربوا les maths تديرها très très bien. L'omelette toute comme تليتلي بصحتكم. Voilà هذيك هي c'est la même recette que تليتلي حبيبتي. شفتوا كيفاه تختلف من الوصفات من هذا لهذا، بصح احترم عملت راني هنا بزياده. لو كان تقولوا لي نزيدوا لها حاجه نزيدوا لها normal. الواحد رانا نكبروا ونتعلموا. اللي قال لكم نعرف كلشي هو ما تعرف والو. انا هكذا انا يحبس راسي كي تقول لي وحده تعيط لي تقول لي شاف ديري لي publicité ولا هكذا هكذا، راني نعرف كلش ندير كلش. اختي العزيزه قولي لي راني تعلمت حابه تديري لي pub. ان شاء الله ربي كل نهار نتعلموا. ما نحبش وحده متكبره، voilà، التكبر مش تاعي. وكي نشوف واحد متكبر ما نمشيش كامل معاه، وراني بالعكس ما نحبش المتكبرين. التكبر ليست من صفات المسلمين، وانا لا احب التكبر tout simplement. هذه هي، انا تربيت هكذا ونموت هكذا. شوفوا راني درت الزيت، بسم الله، درت لها خير الملح، درت لها هذه تاع دويده. واش نعرف انا كنخدمتها من الفوق، فهمت؟ انا كنخدمتها من الفوق. كيما شغل رانا نديرو في الرولي، فهمتوني؟ يا حسرة يا حسرة عليك يا دنيا، فيك حكاية وحكايات، ساميني وقاعد حكاية. وتغلى سعي غير عداوني دي تفرجان، سعي غير عداوني. دوك مساعدة عداوني ما يزون طلب ندير قناة ندير والله هضولا بطل. هاني هما البنات نقش شوية ونطيبوهم كيما تا من الفوق. هذاك توا ايوا مليكة، ما تشوفوش مليح دوك، شوفي دوك، شوفي بنتي ما درت والو. ها روحي لهنا تشوفي، راح نقسمها لهنا. هذه هي غير البيض برك، هذه نديروها نقطعوها هكذا صغيرة ونشبحوا بها. Alors نقول لكم حاجة، الناس بكري ما عندهمش اللحم كل يوم، c'est pour ça يديروا لها هذه في بلاصة اللحم، راكم فاهمين؟ Alors اذا درتوا اللحم c'est pas la peine ديروا هذه باش يكون في علمكم. وعلاش يديروا البيض؟ الناس بكري اللي ما عندوش اللحم يزوقها بهذه شغل في بلاصة اللحم. بصح حنا شديناها هكذا، انا الحاجة كيما شديتها كيما نخير نخليها، خلاص نطفي لها c'est bon. هاريها هذيك الدويده الله الله تاعنا على قانيها كيما يقولوا. C'est un plat de famille, un plat كيما يقولوا. ان شاء الله فكرتكم في ايامات زمان، ان شاء الله فكراكم في الجيران. نزيد تحية للجيران وكي كل يوم سميس. صحت العزيزة كوكا، صحت. Je suis d'accord avec toi. هاكي شفتي، هيا طلعوا لي ال live، راكم تطلعوا ولا والو ليكم؟ هاو هذا بدا يطلع له، بدا نديرو هذاك الفلفل. اللهم صل على سيدنا محمد. ومن بعد la fin نديرو له une touche تاع فكروني تاع زيت الزيتون. مانيش حابة ندير فيها البصل، sinon نديرو البصل اللي حاب. انا مرجان باش تاكل ما نديرش البصل، parce que هاد الزوج الاخرين درت لهم بزاف تاع البصل. سكتو برك، سكتو برك، هي عندها l'allergie. نديرو petite salade aussi. البنات هايلة هذه الطاوه، لا غير هايلة غير شريبه، عندي ثريد هايلة عجبتني، عجبتني grave. هاني درت دويده وكسكس sauce blanche، الكسكس sauce blanche. هاني غليت البيض تاني كاع. عاود فورت الطعام تاعي نجيبو لهنا. بالعقل باكتي فلفلتني باش تشحال الحرارة، فاهمه؟ Voilà. والله غير الريحة تاعو بهذا الفلفل déjà تخيلوها وخلاص. هذا واش نقدر نقول، تخيلوا الريحة وخلاص. وشمختو très très bien طعامه، شمختو très bien، يعني رشقتو بزاف تاع الماء. ريحه هذاك الفلفل، الله الله. وين شريتيها هذه؟ عندي يا فريد لي 300. Pour l'instant غير فلفل مفور مع هذاك نديرو شوية تاع الزيت. ما فهمتكش واش قلتي. صباح الخير شاف. بناتي راهو يديرون الصباغ. ديري نوضي ندير كسكس. واش خلاك؟ نوضي نوضي بناتك يا بنتي، ما تلقاش خير من بناتك. انا دوكا كي شكون اللي لقيت منو فيه لحمي الملح. نحب الملح الاخر، نحب الكسكس تاعي يكون فيه الملح. الله الله. دوك نوريكم تاني هذيك كي اسميوها لي القدرة اللي جبت عندي ثريب ثاني. دوك ندير شوية تاع الملح هنا. واش فتحش الوصفة راني بديتها لكم ومن بعد شوفوه. يسوى من bien قامون فك c'est pour ça وكوما غدا. ريحه نيني فلفل محيديكات حبيبتي اي ديليس، ربي يهنيك ويعطيك ما تتمناي. صحيتي ميما. هاي ديليس مسكينه تتكال الصباح كانت شي على الدعاوي كتمسحها ولت ما تعجز. لا اله الا الله محمد رسول الله. والله غير سلعه مليحة راكم تشوفوا قدامكم و jamais طيبت فيها. C'est la première fois باش يكون في عندكم، c'est la première fois اللي طيبت فيها، ما حطيتها في ما لا في والو. راكم تشوفوا الكازاي نخمم نجيب واحدة اخرى يا ثري طيطني جمعيت جمعيت نطن parce que قالك السلعة اللي تروح ما ترجعش، قالك ما كاش السلعة. حوسي تروحي تحوسي ما تلقايش. انا عجبتني ثاني القدرة شريتها عليها. بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد. شحال شابه القدرة هذه 100,000. ها 100,000 100,000 تهبل فهمتوني. هايلة نرجعها لنا على بالكم علاش حطيتها لنا، خايفة يكسروها لي قبل ما نغسل. اشوف سي سي تندي تجيب نتا العشية هذه عندي live في la foire. جاب هذاك les robots، هذيك المراة اللي قالت لي روبو تاعي تكسر لي روح يرجعهولك. اشوف واش تعرف خالتي؟ لازم تروح مع الجمعة ساعة. لازم برا قراي كتعيطها في الليل والله زعما فاهمي كيف على راس روحها ولا شامع. Bonjour عسلامة. Les vues مانيش نشوف فيهم على بالي راكم هنا. اباج المراقبة راني نشوف فيكم في الفوق. صافي على بالكم شكون ابراج المراقبة دوك يخرجوا واحد واحد الفوق. اللي راهم معايا في الفيسبوك ويشوفوا من البعيد عمرهم ما داروا ولا j'aime لا والو. تاكم كسر الفيسبوك كيمشي يميديش يخدم مع غوري مثل قمي ميديش يخدم مع غوري. تفهم هاكي فهم من نفعل. جمعة مباركة، شكرا سيرين، عسلامة جمال حليب، ميرسي. شوفوا باش نفوروه la deuxième fois، يعني شاط الماء، شطاط ما نزيدلوش الماء، لازم حتى يبرد خلاص، باش ماشي كذا سخون وتزيدو تفورو، هاي سخون، فهمتوني؟ حتى يبرد باش نزيدو نفورو. صباح النور، صباح السعادة، صباح الهناء لمن أراد ذلك. طبعا دروك نروحو نجيبو نروحو نجمرو مقارون النعمة تاعنا. شحال دابا بقى غاسنا دابا تقريبا تنخلع كلش، c'est pour ça قلي بوندونر كاين الحوايج، فاهمه؟ تقريبا دابا la société ديال nettoyage، راكم تشوفوا داري رايها مكركبه، داري راكم تشوفوا داري، ندوركم شوفوا الطابله بالنيلو كلش، parce que راني نخدم في la douche وكم تشوفوا الحالة بلا ما نقولوا. نروح نجيب دويده. بسم الله، الله الله، شهيتكم في الجنة. مقارون، c'est comme المقارون هو sauce blanche وخلاص. نديرها شوية تاع دهان عرب pour que ça me rappelle mon enfance. عندها تشكايتي مسكينة بغي غادا تبدا غير سميتو، قال راه بدا قلا حتى قال تبدا غير سميتيني كيف كان غرس اعطيكم الصحة، حتى قال تبدا غير سما ومن بعد يديني باش ودي فوقاني تبدا غير سمنا. عطية شوية كان دهان عرب، واو او لي فور لي فريمون فور. صباح الخير الرباح، صباح الخير تفاد، صحيت. صباح الخير. Aujourd'hui je suis malade. Quoi pour préparer quelque chose. حياة بوح، ولا اقسم بالله راني بقلبي اللي نهضر، ولا راه كيف جاية قريبه عندي قولي لي نجيب لك حتى للدار، اقسم لك بالله. وماشي دوكا اللي مريضه برك تجي تقول لي ها قالت لي الاولى قلت لها وحسنه فيا، alors لا المريض والله اختي زيدي كتبي لي اذا راكي هنا كيف جاية نجيب لك حتى للدار، et avec un très grand plaisir. دوك تتجمر، نخليوها تتجمر. حبيتي تهضري راكي عقونه، راكي كي تكتبي راكي مليحة، ها راكي عقونه. روح كاين السينما. خدم كان شتتنا علاش او الا كاويت نزخ الفريجيدان اللي دينا اللي ثنت روح فزيد كاين كسني شتتني انا شرخني كي تولدني زوج حبات بيض. انا c'est comme ça que je واحترم كل الناس. حبيتو ما تديروش هكذا قدموه برك معاه، انا نحب البيض يكون معاه. عاود ندغشهم بقى نتغزخ الفريجيدير اللي نطبق فيها. ديك الريحة كاين، شفت même الناس كاين هكداك البيض خضر يرميوه داخل ويجمروا به. احترم كل الاراء، انا نديرها هكذا، حبيت نديرها هكذا ونشوف واحد في ال live قال ماشي هكذا نخرج فيه. ماشي يا ربي. Non je suis un peu loin mais ربي يصبر. حبيبتي والله يحسبني حسنت، والله غير c'est un devoir، surtout المرض. ايهو كاتشا كيمي خاطر ايهو، surtout هكذا كي تقولي وحده ما كان راني مريضه، ايوا كيما يقولوا ودايا دي حين. ايوا تما تاع سكنه كي نتربى اي نسعى ماشي رجلنا اسعى تيسكرتي وينا ماشي غير هي هي تيسكرتي يتكتشو كان. يلا صحتي هذا نوع الخلطة. كاتو ما كاش ندبوها. C'est quoi ça؟ راني نجمر فيها دوكا. احلى بتونس بيك راكي هنا بلا ما هضرت. ميرسي. وقال عاد ندقه وبلاء بقربة الدنيا. الكاس الومن تاع نجيب الطوماطيش ندقوها ما طوماطيش نتعقد. نخير pour المرقاز en sauce صفاد ما شاء الله. c'est pas la peine تاع ميك les épices ناكره على المغرب في البركان تاع عمي واشو المرقاز نسعى كلش. صباح الخير بهذا الواحد. خايل البناني في الفنكني فور وحيد المرقاز. لا ما تعمل المرقاز normal ماشي وين نو يازيت mais بنيس المرقاز نو يازيطه فهمي ما نروح نرجع هاد الطعيمه عندك نرجعها لبلاصتها. خاصك كلش طاب. هذا لا كيف فتني دار ام اشرف صحتها تاع عزيزتي. فوالا انا حاطين واش اسمعي روح الحمام. جمعة مباركة. C'était privé تما كي ولا تما كاسا. Une salade، la salade نتاعكم دسر كيما اجاي نتملات كان la garniture. باقي على شلاضه نزور ديال واحد ال betterave طوماطيش على اساس كيكون على سوح نتسكر غيا الاير ديليس bien sûr باش كشي نديرو بنينه الماكلة. مثلا يقول كي قيمة طيت ان شاء الله زيتي خلاص يبلع العين. اما الصيوني فوق يا مالي داخله في مسكين. سلامك الميرا غنسات فلك ام اشرف امل. S'il te plaît, je viens de voir, c'est à base de poulet ou viande hachée achetée. Ma chérie, c'est une انا شريتها في اعمري. البارح رحت في الليلة خدات لكم ومن بعد لقيت trop de commentaires ومن بعد يجيوني notifications بزاف. راكم فاهمين؟ Écoutez-moi donc نقول لك انا شريتها في اعمري، بصح كاين نساء اللي يخدموها في الديور، ما على باليش كاين نساء اللي يخدموها في الدار. Mais pour l'instant j'ai aucune dame. اللي شفتها يعني قالت لي انا نديرها لها. كاينه وحده من les abonnées جابتها لي حتى للدار، هذه اللي شريت اللي جبتها اللي شريتها، هذيك c'est industriel، بصح هذه تاع الدار والله غير جبتها لي بعثتها لي حتى للدار. C'est une abonnée que je connais pas et merci beaucoup ma chérie. Je la connais même pas بصح جزاها الله كل خير. والله قلت لها لا لا بعثتها لي للدار والله العظيم. عرفت شي ناس يعرفوني بعثتها لي للدار، جزاك الله خير. يعني عيطت لها après، انا جزاك الله كل خير. C'est une salade هذه برك نديرو لها زيت الزيتون والخل. كساس كانت سينست على ستيدة. هاتي راني salade ازوح المعدنوس خير من السلطان في دارو. Voilà ومازال نجمر فيها، c'est pour ça قلت لكم ما طيبوهاش بزاف. دويده حنا البجاويين نديروها باللحم ولا الدجاج، بصح البليديين يديروها ب la viande hachée parce que كليتها déjà j'étais jurée جابوها لي. اكله تقليدية معروفة جدا، قليعه وبليده، الناس القليعيات بالقدر بالطبع الله الله. تيبازا تانيك يخدموها très très bien ناس فوكا، parce que كنت تما jurée انا شفت كامل الحوايج اللي يديروا. Alors حنا البجاويين معروفين بزاف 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 بالدويده، حنا ثاني نخدموها بيدينا surtout رمضان هكذا، يا منصب يديروا موا كمشه يرميها كيما الشربه. حنا déjà دويده نديرها des fois هكذا صغيرة رقيقه باش نديروها للشربه تاع رمضان. Déjà لو كان رانا دنسا عود ما نديرو ال politique، راني نهضر معاكم ونكورو ونرميها، ماشي نهضرو نزيد. ومن بعد تشوفي نهار complet الناس كامل داروا انجازات عظيمة، هذه دخلت هكذا، هذه راحت دارت publicité دخلت دراهم، انت ما دخلتي ولا دخلتي غير دواء السوق. خير مدينا ثرى سيدي كذا شو خدمة وما اكثر كنا كلاش مع الصباح. اي عزيزي و ça va ميمين يعني تنادينا mon fils ça va صح يا عزيزي. على الوقت فرجني بزاف الواش اللي مزيان parce que كل دقيقة سالنتي الخاله ديالنا لو تاع اني دم كيسميس باش اسينير ينيد. السحور voilà هذيك هي انا حابة نسحروا بها. راجلي الله يرحمه يحب المسفوف والدويده يموت عليهم السحور، يقول لك خفاف وكميشه برك هكذا تنحي لك الله يبارك. حبيبتي ام اشرف ربي يهنيك ويعطيك ما تتمناي. ام اشرف روحي مع la formation الدويده باش تخدم طعمت ما الا تقارد ولا تهبط الدويده، ماشي تهبط الدويده تشرب الحوايج ما ترولط. Vraiment تخدم 75,000 الكيلو ان كان يكون ديني عيط الحاجة روح متمد 100,000 تاعها parce que la vérité c'est un travail épuisant. بصح تينا نوسفوس ماشي تينا تماشينت وعقلاخت فهمت وثنا يدو غير غاز بليدايني والله عرفت نادي وتعجبني ويغست وكان ولا كنتي تينا نفوس سلمتي تفرغ انا الزول على السلامة كما عندنا ربي صحت. والله العظيم الطاقة السلبية نحيها في حاجة مليحة اللي تنفعك وتنفع امه محمد، ماشي تنحي الطاقة السلبية تاعك في les commentaires. الناس كاملة عندهم انجازات، هذا يطيبت هذا خدمت هذا يدات هذا ريان براك ولي كي تاخذ اليوم نديرو اطمين حمان. انا على طمين حمان الساعة دواين سوس كي غيروحو يا سيدي روحو للشارع عاد واش كروح مسح قبل ما تروح في مسدو الا سي مرجانه تكرد voilà هادي نطفيها. دوك نقول لكم كيفاش ندريسيوها. بصله على رسول الله زعما كتسدمتو لك يا اميره يا عزيزي بوك حاوس يتشري باش شي الاخر باش ندير شهيتكم في الجنة. سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي. اذا حبيتي عندي صبرينا عندي هكذا نوضي ديري publicité للناس، دخلي دراهم اذا عندك قبول، اذا عندك قبول عند الناس وشعبيه ولسانك حلو يرضى على اللبه نوضي عليك. ماشي تعسي الناس واش راهم دايرين، تروحي للحانوت تقول له شحال درت لها ما تعسنيش. ما تعسينيش، انا كل ما تعسيني كل ما نزيد ن démarrer، غير ما تعسونيش. يا ارحم الراحمين. تاعنا الله الله مقارون العمى. شهيتكم في الجنة خوتي خياتي. عليه عم بردغولي متقادا معاه هذا المقاد انا قال يبردول نتيت كذا كما تهضروا تنكي تبرديولي قيمت كان ديما كنت بردغولا ونوت. عليكم بال partage وانا عليا بالكلاش. طبعا نعرف ولا نقسنت بزاف déjà سميتها في غير commentaire ديالي تقرا هذا شي الا انا كاه هذا شي الا انا سبوالي هذا كنت دار ربي. C'est bon دوك نزيد ن dresser لكم الطعام. Maman, j'ai fait l'offre pour mes amis. Même moi, je l'offre pour mes amis. Mon oui. لو كان تخدميها للناس je suis là. انا نشري عندك. Parce que j'adore surtout pour رمضان بنتي. والله انا ما نقبلش تعطيها لي ولا تمديها لي كي قلتي راني نخدمها ونعطيها pour mes amis. والله يا بنتي c'est un travail vraiment épuisant. Sinon ولا محبة خاطر حباباتك c'est sûr فهمتيني. اختي كي نتفكر بعد كي تجي العشية خلاص تجمعيها في هذاك الغربية تلقاي غير كمشه. ماشي ناك الصباح كي كدا يخدم هذا شتا كمشه هكذا اختي كور تديريها قبل خيط رقيق هكذا ومن بعد هذاك الخيط تمشيها. C'est une شوف غير c'est un réflexe تحفظيها برك c'est bon تعودي تهضري وتخدمي ديري كلش. انا نكمل شغلي نروح نزيد ندير نكمل شغلي نزيد ندير نخرج ونرجع نزيد ندير يا حسرة. C'est un investissement اللي حبت تسترزق منه c'est un vraiment investissement c'est un vrai investissement اللي حب يسترزق من هذا. انا قلتها لكم. عارف كان دينا باش ندير النقل ماشي هنا. شوفي راه نستريح حتى خويا. Centre ville راني بنت l'ancienne ville وراني دوكا في رياحن خيار الناس طبعا. Voilà الطعام هذا كنجيبوه باش ندير له الزبدة تاعو ون dresser لكم هنا قدامكم باش تشوفوه. خاصنا نشوفوا déjà الملكة ومن بعد نهضروا parce que خلاص فوا. ولا شي دجاجه ما طيبي ولا ما ناكلك. Ça va très bien. عليها الجويجه تاعي اللي رميت داخل هذاك عليها هنا. ارحم الراحمين يا رب العالمين لا اله الا انت. راني خليتها برك زيت الجمهور لي شوية. على بالكم المريقه تاع طعام البيضة ما ça demande pas beaucoup de. وهذه من بعد نزينوها الله الله بالفوق. صحيت ام اشرف حبيبتي. ن dresser ها هنا شوية ن dresser ها له معليش. On va faire un beau présentage présentage خلاص حبيبي une bonne une belle présentation quoi. شوفوا نديرو شوية تاع هذا ونكملها بسمن ولا مارغرين واش حبيتو. نحي شوية تاعي انا le régime parce que تشهيتو. نحي شوية للهجيم. بسم الله. 7 حبات، 7 مغارف ما نزيدش. على بالكم في رمضان هذا اثقل هذولاش نتوما نستعفى العجل، mais ça dépend واحد الوقت. Voilà, bon courage, merci à vous aussi. ريحه سكسو سخلف، وحيدي فلفل، وحيده ريحين دهنيين عرب، دهنه حرور جابتو من الصيف. الله الله. تمثيل عطي مغربي نيزي كاس مسرحه ريحه كاين داير تراقل ندهين نار سكسو سدهانه يسيرار بصح مي خطير قالنا مغليت. ميرسي جنان نوبيا مليحة يا عائشة، مليحة هايلة كاع. قولوا لي وقتاش ترجع الشتا هذيك هي راحة، يبقى تقد الهوا مليح. وخدي غير la radio la dernière fois لو كان ني غاسنا يوقع فور هذا وقع كاسنا يوقع تقل الهوا. الدجاجة هنا في الوسط. كسكس mais انا sauce blanche. سمسومه هكذا وبلي جيت تشخشخ يا بنتي، والله ناس قسنطينه شانو هم بالك تبهدلينا عندهم، بالك نقتلك. حنا البجاويات معروفات بالشان وهمه تانيك، راكم فاهمين؟ حنا البجاويات معروفات ثاني ب نديرو حميصه هكذا. ديك المريقه الله الله شابه تهبل. ديك المريقه تاعنا تاع الكسكس blanche، الله الله كنا قبل من اولها. ما نحن ندرسي برك معاه غير هكذا. بسم الله نحطو هذا دوك. مرقه بيضة، c'est pour ça ما خفتش نديرو من الفوق، كون فاهمين. ولا تغلي. يعطيك الصحة وسيميسي حبيبتي، مقبلات اللي قلتي دعيو ان شاء الله فيها خير بنتي، فيها خير يا خيكا، فيها خير بنتي، اللي فيها الخير قربوا ربي سبحانه. ليكم واحد نحيعو تاع القرفه هذا العود من القرفه امير ولا وتخبع. امير يموت عليه يخبي الحاجة. Merci beaucoup. لا simple بركة بنتي. هايدا نديرو نضفروها برك اذا قدرت طبعا، نضفرها برك. Hop. C'est bon، خلاص المرقه تاعنا c'est bon. هي هنا هاي المرقه تاعنا تاع الطعام. الله الله ليكم. هاك عندي شي نخدم الساعة دا يكتب ربي سبحانه نخدم هكا ça va quand même يا هكا. تخميم غير على ثيني شوف خزر مقارونه عم نديرها غير بهذا زوج برك هكذا ثلاثة ثلاثة. ها واش غادي نكملها وهذا نحطها في الوسط parce que هذا واش غليت البيض. نرجع هذه البلاصة هذا و déjà en vérité هكذا اللي تتاكل. صحتكم merci beaucoup عايشك. Voilà واش كتب ربي سبحانه اليوم نخدمو. باقي ندور لكم la cam وتشوفوا. غلطت برك قلت له ما تروحش ديرها تاع الصلاة ما كاينش الماء حاب يدوش دار لي حاله. اي voilà mes chers abonnés. هاي الشطارة اللي حبيتكم تشطاروا ماشي شطارة تاع الفم، اتهضروا تاع لا باطو شبون ديدي شغل قال شغالي وقال فعايلي ماشي تقموش تنين قد الفعايل ولاش مع هذا الفاضي وانت كنت ورايا حتى هي نعاكم دايا ثريبوني بغانا تيديا هاتي فايا ثريب ثيا هكا سخسير باين هذا راه كان تعقيني زموره كي يزخدم قرا. ما عنديش ضيوفه بنتي حتى يكون عندي ضيوف باش نطيب. ضيوفه العزيزة تاعي ضيافي هما ولادي، ضيف ولادي وما الضيف يجي نهار ويولي لدارو. اختي العزيزة انا الحاجة المليحه نعطيها لولادي، يعني حبه من حب وكرهها من كره، نهضرها directement. انا اللي يجي لداري ما ندير له والو، اللي يجي لداري اللي لقاها ياكلها. اللهم اني بلغت نسمع من المجاملة. انا اللي يجي لداري يهضر عليا ما سحقيتوش من اليوم. اختي العزيزة ها ريحه ضيف ولادي هما اللي نلقى ماشي للناس. ولا كاينه مخده مليحة خبيها للضياف. امي عانت الجنازة نون ندار الكذب، ولا ال service مليح للضياف، ولا صالون بالك واحد يدخل صالون كي يجي الضيف برك. اختي واحد تدخلوا لي في عقلي برك كاين نبكيو نايين اما لا خاملين نبكيو ماشي لا خاملنا كي كيسقى غير من ماذا نغير. بصح هذا مسكين normal هذا استسلمت ميت بصح الزريعه ملكية. اقسم بالله انا عندي ضيف داري انا يجي ياكل عندك ويدا غدوه يهضر عليك ما تعطيلوش نهار عمرك ما عطيتيلو. يا اختي ولادي انا نطيب لولادي من غير ولادي ما نطيب لحتى واحد. اللي يحب يجي لداري مرحبا، اللي ما يحبش احسن. اللهم اني بلغت. والله سيق فيما دي ساعة ما تهضر هضر في المكتب حوايج على début. والله اللي يقول لي ما عندكش الحق هذيك من اياهم. تصم كيف كنت ولي كنتي قيم زين بعدا كنت لو من كذا وقت بعدا وسين صبرنا هاد العباد ديالي ولاش مليون تشكرتي تفسيره منك هنا ديك شمنا خامي ودا خميس وتعلم كي ونا انا كوموني ديك شمنا خامي ودي تشيني تشي تفهم مية دايا دا خميس هادي هي مكينه غادي تشاكني تشي وتحس تحسب غادي وتقلا فامي وني ديك شمنا خامي ودي ونقلا فامي وتكشم غير وحده خمم ديال عقله وني بانا دي هضر تاع سيدي تسال خامي اصلا. وهادو اللي راهم يدومونديو لي يطلعوا معايا يعني vous êtes normaux. وسيم زكريا accepté، وسيم زكريا accepté معليش. يا دمي يا دمي ajouté، je t'ai ajouté. ان شاء الله تيلي ذيا fermé. Impossible، قال لي impossible، là tu es signalé. ان شاء الله عندك الحق والله. وما انا كدا كا والله العظيم حوجه مدينه. هني راكم ده هسه الجماعه باقي ما ماني هي شحال دابا الا داشنو يدير نسات واني مخزن سنني نمشي مو قاداني نعرف روح عاد شي نخدم الساعه. دويده الله الله لكم، دويده تاع الدار ريها، دويده تاع الدار الله الله لكم. هذاك كما يقولوا merguez en sauce. Voilà، ما ديرولوش البصل، غير بالثوم وطوماطيش تاع البواطه وفلفل مشوي. راكم شفتوا كيفاش درتو. درنا طعام مرقه بيضاء الله الله ليكم. وسيم زكريا، j'ai accepté، ما حبش تمشي. Tu m'as envoyé une invitation، والله حبيت نطلعك ما قدرتش. وجزاك الله كل خير بلا الهضور. Merci beaucoup ma chérie. وخليني نهضر معليش يا هكا. اثاي la sauce blanche. واش رايكم اليوم في اطباق اليوم في رقم قياسي، ها في وقت قياسي. هو درنا شلاضه هذيك تاع ال betterave وكامل. هذيك هي ميمه. والله واقيلا كبهبله فتحاول. شوف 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 او يعمر في الماء باش يروح الجامع. قلت له ما تروحش اليوم الجامع باك ما يقدروش ما يروحوش.